السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. आज मैं आपको वो दम रिकॉर्ड करके देने लगा हूँ कि जादूगर जो आपके ऊपर जादू करते हैं या करवाते हैं, जितने भी लोग उनके ऊपर उनके अंदर शामिल होंगे, वो लौट कर उनको ही तबाह बर्बाद करेगा, उनको ही नुकसान करेगा। बजाय आपके मारने, बजाय आपके काम बर्बाद करने, वो उनका ही काम बर्बाद करेगा, उनको ही मारेगा, उनका ही नुकसान पहुँचाएगा। उसके लिए है ये बहुत ही ताकतवर जादू का तोड़ है। आप इसको तवज्जो के साथ सुने और नमाज की पाबंदी करें, बावुज़ू रहें। इंशाल्लाह आपको जादूगर से कोई नुकसान नहीं होगा, कोई आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। आप इंशाल्लाह अल्लाह की मेहरबानी से 100% जादू से बचे रहेंगे। जादू और या कोई जिन्नात शैतानी चीज़ जो है आपके ऊपर कोई असरअंदाज नहीं हो सकेगी, क्योंकि ये तौहीद का इसके अंदर बयान है। जहाँ वहदानियत होती है वहाँ पर शैतानियत नहीं रहती। इसलिए आपने नमाज की पाबंदी करते हुए इस दम को दिन के अंदर 3 दफ़ा सुना करना है। इंशाल्लाह अल्लाह की ज़ात मेहरबानी फरमा देगी। जितना भी सख्त किस्म का जादू होगा आपके ऊपर, शैतानी जिन्नात होंगे, जिन्नात भेजे गए होंगे, आमल जिन्नात होंगे, जो भी होंगे वो सारे के सारे भाग जाएंगे और आपके करीब नहीं आएंगे, ख़त्म हो जाएंगे और उनके लिए ये दम मौत साबित होगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم تلك القرى أهلكناهم ظلموا تلك القرى أهلكناهم لما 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 ظلموا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم
الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم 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 فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم
فلم تقتلهم ولكن الله قتلهم ولم تقتلوهم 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 ولكن الله قتلهم فلم تقتلهم ولكن الله قتلهم ولم تقتلوهم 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 ولكن الله قتلهم فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم ولم تقتلوهم ولكن الله قتلهم ولم تقتلوهم ولكن الله قتلهم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصران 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 يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون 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 فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون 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 فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون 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 فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون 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 فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون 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 فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون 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 فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون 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 فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون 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 فبأي آلاء ربكما تكذبان أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم
تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم تلك القرى أهلكناهم لما ظلموا الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد